الو. ايه، شبيها رقيه؟ تبكي؟ اعطيني اياها، اعطيني اياها. ها بابا، بابا راح اجيب لك لعابه، هاي الكبيرة الحلوة تحكي وتسولف وتقول اريد ماما اريد بابا، بس اللي اريده منك هسه تسوي لها فراش ومخده ورتبي لها مكان كلش حلو. يلا انا بالسوق راح اقعد هنا بالفي بينك نص ساعة، انا اجيبها لك واجي. يلا في مالك. هسه صارت دوخه عندي من الشمس وحاره، وهسه انا واقف جوا هاي الشمسية، وهاي بسطيه مال هذا الولد الخير على باب الله، وهذا فراشه خطيه عايفه، هالنقعد ارتاح، وهذا ترميز همين بلكت بيه مية باردة. الحمد لله والشكر. انا هاي بنيت رقيه احبها، ان اشوف فليساتي، وصدق راح اجيب لها لعابه كلش حلوة يجوز حتى تمشي. هاي فليساتي كفن خير وبركة. مشكورة غاتي، حرامات الشغلة ما لقيتها. اخويا هذين فلوسك لقيتهم وقعات هنا. رحم الله والدي اخويا، مال حلال ما يروح. تدلل تدلل. رحم الله والديك.